سلام، انا امين، وفي هذا الفيديو غادي ندوي لكم على l'expérience ديالي في l'INPT وكي دايرة القراية فيها، système de validation، système تاع القرايه، وحتى les doubles diplomations، les filières، باش بنادم اللي غيتفرج في هذا الفيديو يعرف واش l'INPT مزيانه ليه ولا لا. l'INPT ولا l'Institut national des postes et télécommunications ولا المعهد الوطني للبريد والمواصلات، هي واحد grande école d'ingénieurs اللي كاينه في الرباط، اللي كتخرج لينا كل عام des ingénieurs في ال domaine تاع l'IT وتاع l'informatique. وقبل ما ندوي على les filières اللي كاينين فيها وحتى ال système تاع القرايه، غندوي لكم كيفاش تقد دوز l'INPT. كاين جوج طرق، هما les classes préparatoires ولا les concours parallèles. بالنسبة les classes préparatoires، فيا اما انت كتكون قريت واحد عامين في les classes prépa، سواء فيليير ام بي اس اي، بي سي اس اي ولا TSI، عاد من بعد كدوز واحد concours national commun ولا CNC، وعلى حسب ال classement ديالك في ال CNC فتما كتبقى تختار l'INPT و les filières اللي كاينين فيها. وبالنسبة ليا كيبان ليا الطريق تاع les classes préparatoires هو اكثر طريق كتكون عندك واحد الاحتمالات كبيرة بانك تقبل في l'INPT، حيت كيهزو بزاف، على عكس الطريق الثاني اللي هو الطريق تاع les concours parallèles. هنا في les concours parallèles كيكون عند صحاب l'EST ولا FST ولا fac كيكون عندهم الحق يدوزو واحد ال concours فين كيفوتوا واحد les conditions اللي هما كيجيبوا اكثر من 14 كل semestre، وكيجيبوا الدبلوم ديالهم ولا la note générale ديالهم اكثر من 14. عاد من بعد كيكون عندهم الحق يدوزوا واحد ال concours اللي كيكون في ال maths وال physique وال informatique، وعلى حسب ال classement ديالك حتى هو كتبقى تختار les filières اللي نتايا باغيين. ف les concours parallèles كيتهزوا 14 واحد، جوج كل filière، حيت في l'INPT عندنا سبعة تاع les filières. كنت دويت انا في واحد الفيديو على كيفاش دزت زعما من l'EST l'INPT وحتى كيفاش préparé ت les concours. غنحط لكم هذاك الفيديو تحت في ال description الا كنتو مهتمين اكثر، الا كنتو باغيين تعرفوا كيفاش ت préparer يو وحتى نتوما دوزو l'INPT. المهم، بالنسبة les filières اللي كاينين في l'INPT، كيف ما قلت كاينين واحد السبعة اللي كيتفرقوا في بزاف تاع les domaines في l'IT و l'informatique. فمثلا ال filière اللي انا كنقرا فيها سميتها A7 ولا génie logiciel بكل اختصار، هي واحد ال filière اللي كنقراو فيها اي حاجة عندها علاقة بال développement، سواء développement تاع les applications web، les applications mobiles، les applications desktop. كنقراو les langages de programmation، les algorithmes، وماشي غير هاد ال domaine تاع développement صافي. الحاجة زوينة في l'INPT بانه هذيك ال filière de spécialité ديالك كتخليك عاوتاني تشوف بزاف تاع les domaines. فمثلا انت كتقرا développement في l'INPT، فراه كيكونوا des modules كيقريوك شوية على ال machine learning، شوية على système d'administration، شوية في sécurité، شوية من بزاف تاع les domaines. عندنا ال filière الثانية اللي هي ICCN ولا cyber security. كيف ما سميه واضحه، كتقرا la cybersécurité، كيف ت sécuriser les systèmes l'informatique ديالك بانك تحميهم من واحد الهاكر باش ما يهاكيش ليك هذاك ال système ديالك. عندنا filière تاع ال data اللي كتقرا لك اي حاجة عندها علاقة بال data، باش تخرجك واحد الاوتور اللي كيكونوا واعرين في ال data analyst، data engineer و data science. عندنا filière cloud و IoT، وعندنا filière SysNum اللي كتكون عندها علاقة ب les systèmes embarqués. عندنا filière تاع smart ICT اللي كتقريك les bases تاع l'IT وال bases تاع ال télécom. وعندنا عاوتاني filière AMOA. هاد profil AMOA كيكون بحال هو هذيك وصله ربط ما بين ال client و l'entreprise. فمثلا ال client كيكون محتاج واحد ال produit ولا واحد ال service، فانت ك profil AMOA كتمشي عند داك l'ingénieur d'informatique وكترجم داكشي اللي بغاة ال client لواحد langage اللي يفهمها هذاك l'ingénieur باش يبدا في الخدمة ديالو. والحاجة زوينة في INPT بانه واخا انت كنتي كتقرا في واحد ال filière مثلا ICCN تاع cyber security، فانت كيكون عندك الحق t'auto-former في اي domaine بغيتي. فمثلا انت كتقرا في cyber security، كيكون عندك الحق تشوف ال domaine تاع machine learning، domaine تاع data engineer، domaine تاع ال développement. ما كيكونش المفروض عليك تخرج في هذاك ال domaine ولا هذيك ال filière اللي انت كتقرا فيها، حيت l'INPT كتكون فيها l'auto-formation بزاف. ولا كنتو مهتمين اكثر بهاد les filières اللي ذكرتهم، غنحط لكم تحت في ال description واحد ال lien تاع واحد الفيديو اللي كيشرح كل filière وشنو كيدير في l'entreprise. بالنسبة système de validation، système تاع القراية في l'INPT، فراه كيكون مبدل على les écoles الاخرين. حنا كنقراو على واحد الشكل تاع les périodes. هاد les périodes هو في كل semestre كتكون مقسمة على شكل تاع جوج تاع les périodes. فمثلا انت كتقرا العام الاول ديالك كتقرا S1 و S2. في ال S1 عندك ال P1 وال P2، ال période الاولى وال période الثانية. نفس الحاجة في ال semestre الثانية عندك ال période الاولى وال période الثانيه. كل période كتكون تقريبا واحد الشهرين، وفين كتسالي من هذيك الشهرين كدوز l'examen ديالك. والقرايه في l'INPT كتبدا مع هذيك 9 تاع الصباح وكتسالي هذيك الجوية تاع 5 و 5:30. Les modules اللي كنقراهم في l'INPT كيكونوا des modules تاع spécialité ديالك، modules de spécialité، وكيكونوا عندنا des modules اخرين اللي كيعرفوك على des domaines مختلفين. كيكونوا عندنا des modules اللي كيعرفوك على ال machine learning، كيكونوا عندنا des modules كيكون مثلا عندك module تاع machine learning، module تاع ال big data، module تاع système d'administration، module تاع administration système. في l'INPT كتكون عاوتاني القراية فيها partie تاع théorique و partie تاع ال pratique، فين كديروا على شكل تاع les projets ولا على شكل تاع les TP. وحتى على l'absence فراه كيتخاد en considération واش غادي يخليك دوز l'examen ولا لا. فمثلا الا فاتي واحد ال pourcentage من واحد élément de module، فراه ما كيبقاش عندك الحق دوز هذاك l'examen وكتعاود دوزو في ال rattrapage. وبالنسبة l'examen، في ال validation كتكون على 11. بالنسبة للحياة في INPT كي دايره، فاول حاجة فال campus تاع l'INPT فهو كبير، وعندنا جوج تاع les internats تاع الدراري و internat تاع الدريات بوحدهم. وعندنا ال resto اللي كتخلص كل شهر تقريبا 100 درهم وكتبادجي ب la carte، وعندنا ال buvette، وعندنا جامع في INPT، وعندنا ستة تاع les terrains، terrain تاع الكره، terrain تاع ال basket و terrain تاع ال volley، وكاين حتى salle de musculation في l'INPT، وكاين les parascolaires في l'INPT. وبالنسبة لل parascolaires في l'INPT، فراه l'INPT معروفة ب les parascolaires ديالهم. فتقريبا عندنا واحد 12 تاع les clubs اللي كيكونوا مقسمين على بزاف تاع les domaines. فمثلا الا نتايا كنتي مهتم ب l'informatique، ب les algorithmes، بال web، ب l'informatique en général، فراه عندنا club تاع CIT. كنتي مهتم ب l'entrepreneuriat وبال business، فراه عندك club تاع Enactus. الا كنتي مهتم حتى بال maths وبال science، فراه عندنا club تاع MST. ولا كنتي مهتم بال robotique وال AI، فراه عندنا club تاع CES. كنتي مهتم بال débat والحوار، فراه عندنا club تاع GDI. ومازال كاين بزاف تاع les clubs. وفي INPT ما كيكونوش عندنا غير les clubs، ولكن كتكون عندنا واحد الحاجة اخرى اللي كتسمى لجنه. فمثلا عندنا لجنة المسجد اللي كيكونوا الدراري فيها كيهتموا اكثر بالتدارس تاع القران، وكيديروا افطار صائم، وكيديروا خرجات للدار تاع الايتام. وهادشي كامل كيكون منظم من واحد الطرف تاع واحد الطلبة اللي كيكونوا مترأسين ال BDE. والحاجة عاوتاني اللي معروفة بها l'INPT فراه هي الاولمبيات. فالاولمبيات تاع l'INPT كتعتبر من افضل les olympiades اللي كدار في les écoles. نخليكم عاوتاني لتحت des vidéos تاع les olympiades اللي كنتو باغيين تشوفهم وكيفاش دايرة l'INPT حتى في ال campus ديالها. ودابا خلينا ندوي لكم على كيفاش جاتني l'expérience في l'INPT. اول حاجه، في semaine d'intégration، هذيك بالضبط هذيك السيمانة كانت عامرة ب les événements، فراه impossible نهار يدوز بلا événement ما يدار. والثاني بانه l'intégration حتى مع بنادم اللي كان كيقرا قبل منا، سواء les deuxième année ولا troisième année، كانت سهلة بزاف. بالعكس الدراري في l'INPT، الدراري اللي كيكونوا ناضيين تبارك الله عليهم، والدراري اللي كيكونوا الدراري ظريفين بزاف، كنتي محتاج شي حاجة غادي يعاونوك. في ال S1 كنت مهتم اكثر بالقرايه، ب les examens، بنتعرف على الدراري جداد تماك. عاد في ال S2، عاد من بعد تبقى تقول بان les opportunités في l'INPT كي كيتحلوا ولا كيتعطاو ليك. فمثلا INPT كتعطيك بزاف تاع الفرص من les hackathons. الدراري تماك في INPT كيبارطاجيو معاك اي هاكاطون كاين، كيبارطاجيو des compétitions. فمثلا كان واحد الهاكاطون يتنظم مع l'INPT اللي كان على la coupe du monde تاع 2030، فين الطلبة كانوا كيجيو كيبريزونتيو واحد ال projet ولا واحد l'idée اللي غادي تنفع كاس العالم اللي غيدار هنا في المغرب. وزعما الحمد لله، dédicace للدراري اللي كانوا معايا في l'équipe، انس وعلاء، كنا دينا deuxième prix في هذاك الهاكاطون. الثاني، كيكونوا des compétitions، سواء كيكونوا داخل l'INPT ولا برا تاع l'INPT. كيكونوا des formations، كيجيو الناس برا من l'INPT وكيعاودوا على l'expérience ديالهم. زعما في l'INPT كيكون عندك بزاف تاع الفرص، كتقد مثلا في عام واحد كتكتسب بزاف تاع الخبرات. فراه مثلا انت اول نهار دخلتي في l'INPT، impossible تخرج كيف ما كنتي قبل. ومن التجربة ديالي كعامل الاول في l'INPT، فراه كتبان لي l'INPT من احسن المدارس بالضبط في l'informatique. فمثلا انت كنتي مهتم ب l'informatique وانت باغي تكمل في واحد cycle ingénieur، فراه كتبان لي l'INPT هي احسن حاجة تقد ديرها. وهادشي الصراحة اللي كان في الفيديو. بغيت نعرف اكثر ب l'INPT، حيت بزاف تاع بنادم فين كيسولني مثلا فين كتقرا، كنقول l'INPT، ما كيكونش عارفها، وما كاينش الصراحة بزاف تاع les informations مثلا في يوتيوب على l'INPT. صراحة نتمنى نكون بانني قدمت l'INPT بواحد الشكل واضح اللي غادي يفيد الطلبة ولا التلاميذ اللي يلا شدوا الباك ديالهم ولا ناويين يكملوا من بعد. وفي الاخير، الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا like وديروا abonner و commentaire. ان شاء الله نحاول نجاوب على les questions لا يكونوا في les commentaires، ونتلاقاو في فيديو جاي، وبسلام عليكم.